ازاي تتعلم ديجيتال ماركتنج، والسؤال الاهم تبدا منين؟ انا هنا مش جاي اقول لك ابني نفسك وذاكر كويس واقرا كتير والنصايح اللي شكلها حلو دي. انا هقول لك تعمل ايه بالظبط عشان تبدا، وفاهم جدا اللخبطه اللي انت فيها من ساعه ما قررت تتعرف على المجال. وما تقلقش، في اخر الفيديو هيكون معاك ليرنينج باث واقعي ومحدد تمشي عليه. بس لو مش فاضي تذاكر على الاقل 5 ساعات في اليوم ما تكملش عشان مش هتستفيد. اولا، ما تاخدش كورسات. 100% تقريبا من كورسات المبتدئين اللي بتتباع لك موجود ليها مصادر مجانيه على الانترنت. دي كانت اغلى نصيحه اتقالت لي وانا لسه ببتدي المجال من 4 سنين. بس كان في مشكله، ان الموضوع على النت مبهوأ قوي ومفيش اي منهجيه امشي عليها. وعشان احل المشكله دي عملت حركه خفيفه شويه، تعال اقول لك عليها. اي كورس كان بيقابلني كنت باخد اسماء المواضيع الاساسيه اللي فيه وبطلع بيها على جوجل وامسك نقطه نقطه واتاكد هل ليها مصادر مجانيه ولا لا، ولو لقيتها متاحه ببدا المذاكره. فمثلا اول حاجه كنت بلاقيها قدامي الفرق بين الكوبي رايتنج والكونتنت كرييشن، او الفرق ما بين التايبس اوف كونتنت. اخلصها اروح لتاني نقطه في المنهج واذاكرها بنفس الطريقه، وهكذا لحد ما اخلص كل الريسورسز اللي قدامي. وبالطريقه دي هيبقى عندك منهجيه في المذاكره تمشي عليها لوحدك من غير ما تحرق اي فلوس ولا وقت على الفاضي. النقطه رقم 2، امشي على الليرنينج باث اللي هقوله لك دلوقتي. انت هتروح تسجل على هاب سبوت اكاديمي، تختار ماركتنج، هتلاقيه مقسمهم لك اقسام. هتدخل على كل قسم هتلاقي على الاقل 20 كورس في كل واحد، وهتبقى مش عارف تبدا منين برضه. هترجع تختار اول ماركتنج كورسز، هتلاقيهم اكتر من 350 كورس. هتفقد الشغف طبعا في انك تعرف تبدا. عشان كده احنا اخترنا لك من كل ده 10 كورسز بس، وده اللي انت محتاجه في البدايه. قول لنا في كومنت عشان نبعتهولك. طيب بعد ما تخلص هتعمل ايه؟ ما تستعجلش، هتعرف في اخر الفيديو. المهم دلوقتي لو مشيت على اتفاقنا وذاكرت بمعدل 5 ساعات في اليوم هتخلص الكورسات دي في 6 ايام بس، لانهم 31 ساعه بالظبط. الفايده من كل ده ولا حاجه. الصراحه كل ده ملوش لازمه ومش ده الطريق الصح، بس لازم تمشيه عشان ده تقريبا الطريق الوحيد لحد دلوقتي اللي هيوصلك للطريق الصح. لانك 1 هتطلع منه عارف بيعملوا ايه في المجال، 2 عارف انت مال اكتر لانهي جزء في المجال، 3 في دماغك كم اسئله جديده وعمليه بسبب المعلومات النظريه الكتيره اللي هتتعرض لها. وهو ده المطلوب، لانك من هنا هتبدا تسال الاسئله المهمه واللي تفيدك بجد على المستوى العملي. هتكتب الاسئله دي وانت بتذاكر، ولما تخلص روح اسالها لجوجل او تبعتها لنا واحنا نجاوبك، او تدور على ادفانسد كورس في الجزء اللي انت محتاجه عمليا. طيب هتعمل ايه بعد كده؟ لغايه هنا ومفيش حد هيقدر يحدد لك باقي الطريق، لانه بيكون على حسب الفرص المتاحه قدامك. ممكن تجرب مع بيزنس حد من قرايبك، ودي اكتر طريقه ممكن تكون متاحه للجميع وانسب مساحه ممكن تجرب فيها اللي اتعلمته من غير اي خبره عمليه. ولو مفيش هتدور على شغل فريلانس في المحيط اللي حواليك. ما لقيتش دور على الانترنشيب. ولو فعلا خلصت الليرنينج باث اللي اتكلمنا عليه ابعت لنا عشان نقول لك تعمل ايه بالظبط بعديها.